هذا الفيديو parmi الحوايج اللي راح يقعدوا لي في ال mémoire. Imagine درت الفطور et tout، كان بابا كان سخف مسكين على طعام، درتولو، درت لنا سباغيتي، درت شوربه. مالا خرجت من الكوزينه، قال ما تقولي لهاش اني راح نجيب لها واش تشتي، وما تخليهاش تدخل الكوزينة حتى نجيب لها واش بغات، وش نعرفها تبغي. مالا مسكين يعرفني بلي نبغي دجاج rôti وبوزلوف مفور. Alors malgré هو كبير في العمر مسكين وكان صايم et tout، وراح هبط للبلاد وجابهم وجا. عبالكم انا الوحيدة اللي في الدنيا اللي نحكي لها بابا وعينيا يدمعوا. شتو نعرف ماشي نموت عليه، يعني jamais حرمني من حاجة بغيتها، ولا الوحيد اللي في العالم jamais قال بنته لا لا. انا jamais سمعت من كلمة لا لا من فم بابا، jamais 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 قال لي ما عنديش ولا ما نعطيش، ولا الحاجة اللي نهضر عليها تحضر، ولا نقول له هذيك الحاجة يقول لي oui عندك الحق. يعني ما كانش مجرد اب فقط، يعني صح فايت الحاجة هكا وسموها الاب. يعني شتو في لحظة ما نخاف هكا يروح ويخليني، ولا toujours ندعي نقول يا ربي يا ربي يا ربي يجعل عمري قبل عمره، يا ربي خليني انا ما نعيش حرقه الفراق هذيك، يا ربي طول في عمره وحفظه. كي يجي يرقد في الليل والله يجي نطلع عليه mille fois هكا ونخزر فيه، نبقى نخزر ونقول يا ربي برك ما يروحش ويخليني، tellement على بالي بلي البلاصة هذيك راح نروحوا لها كامل. Alors نقول لكم اللي عنده باباه وامو ربي يطول في عمرهم وتهلاو فيه قد ما تقدروا، parce que والله ما نقدروا نرجعوا لهم خيرهم. واللي والديه ماتوش نقول لكم ربي يصبركم، صح ربي يصبركم على فراقهم، وربي يجعلهم في الفردوس الاعلى، وان شاء الله كامل كامل تلاقاو مع احبابنا اللي نحبوهم يا ربي في الفردوس الاعلى. يحفظ والدي الحيين ويرحم الموتى يا ربي. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. سامحوني يا البنات، سامحوني.